الثاني من هذه الندوة خصصنا الجزء الأول لتقييم الأمسية الثقافية التي نظمناها خلال الفترة الفارقة في صباح القبة، وتوقفنا عند يعني الإيجابيات وعند السلبيات. وكانت خلاصة هذا النقاش أن هذه الأمسية تمثل حدثا ثقافيا بحد ذاته، وتمثل رفعا للتحدي، وتمثل منعرج في عملنا الثقافي، ونأمل منها أن تدشن بذلك يعني الموسم الثقافي. هي مناسبة للتوقف عند موضوع التنشيط الثقافي في حركتنا، والتنشيط الثقافي في بلادنا. هو يعني جزء من التنشيط، وجزء من الحق، جزء من الحق في الثقافة، وهو حق لكل التونسيين، حق لكل الجهات، حق لكل الأجيال. والتنشيط أخذناه بمعنى أنه هو ثمرة الإبداع تقدم إلى المستمع أو المشاهد أو معنى المتلقي بصفة عامة. تقدم ثمرة الإبداع، التنشيط هو الذي يقدم ثمرة الإبداع إلى الناس. كل مراحل العملية الإبداعية لا تظهر للناس، إنما تظهر ثمرتها هي اللي تظهر للناس من خلال هذا اللي اصطلحنا على تسميته بالتنشيط. وهذا التنشيط يعني هو تتويج العملية الإبداعية، هو معناها خلاصة العملية الإبداعية، وهو يعني جسر ربما الوصل بين المبدع وبين الناس. لهذا السبب يكتسي التنشيط أهمية قصوى. وإذا أردنا أن نعطي عنوان للمرحلة المقبلة يمكن نقول عنوانها هو ربما التنشيط وتفعيل العمل الثقافي من خلال التنشيط، وتقديم ثمرة العمل الثقافي من خلال التنشيط. التنشيط ليس هو ليس تهريجا، وليس استعراضا، وليس تسويق، ليس عملية تسويقية، ولكن هو تواصل ما بين معناها الإبداع، بين العملية الإبداعية وبين المتلقي. فهو يكتسي إذن أهمية كبرى، سواء كان يتعلق الأمر بعمل موسيقي أو بعمل مسرحي أو بعمل سينمائي أو بعمل فرجة بصفة عامة، أو تعلق الأمر بعرض معناها للرسوم، أو عرض معناها للصور، أو عرض حتى لمصنوعة من المصنوعات. لأنه احنا أو ذكرت أنا مثال النجار، يمكن نستمع يعني الآلة النجار، يمكن النجار يعكس في الداخل يعني المصنع بتاعه ولا ندري ما يفعل، ولكن عندما يقدم ثمرة العمل نرى نتيجة هذه العملية الإبداعية ومن خلال العرض، على هذا الأساس طبعا توقفنا عند العرض الأخير، وعند ربما الصعوبات التي اعترضتنا والتحديات التي أقدر بأننا رفعناها. كان العرض أقل مما كنا نأمل، ولكنه يمثل محطة مهمة في تجربتنا وفي تواصلنا مع الجمهور. إذن الآن احنا في حاجة إلى أن نرسم ربما الخطوط الكبرى لعملنا الثقافي في المرحلة المقبلة، المحطات الكبرى، الخطوط الكبرى، المحطات الكبرى، معناها التظاهرات الكبرى الأساسية، يعني إجابة لحاجة ثقافية، حاجة اجتماعية، حاجة فردية عند الناس. نحن في طبعا البلاد في حالة ثورة، مرحلة ثورة، وربما التركيز أحيانا يكون حول التشغيل وحول المطالب الاجتماعية وحول الأوضاع المعيشية وما إلى ذلك، ولكن ليس هذا فقط ما يحتاجه الناس. هناك شيء آخر يحتاجونه، هو الغذاء الروحي، الغذاء الفكري، الغذاء معناها الوجداني، وهذا تقدمه الثقافة. فالثقافة معناها أمر أساسي، ونحن مع التنصيص على الحق في الثقافة. في الدستور القادم معنا الثقافة يعني تصل
إلى التونسيين في كافة الجهات، وفي ذلك الجهات يعني تفتقر إلى البنية الأساسية، والجهات المحرومة ليست محرومة فقط معناها من الرفاهية، وليست محرومة فقط من رغد العيش، وليست محرومة فقط معناها من الكرامة ومن تشغيلها، أيضا كذلك محرومة للأسف الشديد محرومة من الثقافة. بالتالي لابد أن تصل الثقافة إلى كل التونسيين، وهذا لا ينبغي أن نقصر معناها، بل ينبغي العمل معناها باستمرار، العمل المتواصل، العمل بكافة معناها إمكانياتنا وجهودنا، ونعتقد أننا على كل حال لدينا الأرضية معناها الملائمة والأرضية الصلبة والشروط الكافية لتحقيق هذا الهدف الكبير. طبعا نحن لن نعوض سلطة الإشراف، نحن لن نعوض الوزارة، نحن لا نقوم بعمل موازي للوزارة، نحن لا نؤمن بثقافة حزبية، نؤمن بثقافة يعني وطنية، بثقافة ثورة، بثقافة مرتبطة بالهوية، بثقافة تضمن حرية الإبداع، بثقافة تلبي حاجات الناس الروحية والوجدانية والفكرية معناها والجمالية. هذه الثقافة التي نؤمن بها، ونحن نعمل ليس بالعمل الموازي أو بالعمل معناها التابع أو بالعمل معناها المساير معناها مسايرة التبعية، إنما مرافق، يمكن أن نقول المرافق معناها الجهد الرسمي باعتباره ضمن أهداف الثورة، وليس باعتباره يعني أثر من أثار يعني اهتمامات الدولة فحسب. نرافق هذا العمل بسد الثغرات، بمعناها تأثير الفضاءات، وبتقديم الإضافة، تقديم الإضافة، لأننا نشتغل متطوعين في العمل الثقافي، ولا نريد جزاء ولا شكورا، ولا نرتجي من وراء هذا مردود معناها لا نرتجي مردودا ماديا، إنما نرتجي فقط يعني تعميق الوعي والارتقاء بالذوق، ومعناها يعني كما قلت يعني تلبية حاجات معناها العقول وحاجات الفكر وحاجات الوجدان. وهذه مهمة بطبيعة الحال، هي لا ترتبط بجيل ولا ترتبط بسن معين ولا ترتبط يعني بجنس معين، هي يمكن أن يشترك فيها الجميع. واسمحوا لي هنا ربما من باب الرعب أنه كما قال سي الباجي معناها السياسة قال ما فيهاش معناها فيهاش تقاعد، فبدي أنا نقول ما فيش تقاعد هو ثقافة، ما فيش تقاعد هو ثقافة. وقدر ما واحد يعني يزداد خبرة وتجربة وسن وكذا، ربما يكون إسهامه أو الحاجة إلى دوره أكبر. ولكن الثقافة أيضا بطبيعة الحال ليست مهمة الشيوخ وليست مهمة الكهول، هي ربما مهمة كذلك يعني الشباب، وبطاقات الشباب معناها يأتي الإبداع وتأتي معناها الإضافة، وتخدم معناها الثقافة وتصل الثقافة. ولهذا هي كما تكون جسر بين معناها العملية الإبداعية أو بين المبدع وبين المتلقي، هي كذلك معناها جسر بين الأجيال، وجسر بين الشعوب معناها، وجسر بين المجتمعات. فهي رسالة خطيرة، ولا بد من النهوض بها، ولا بد من أن يعني لا تبقى بين الجدران، ولا تبقى في الفضاءات المغلقة، ولا تبقى في الحدود الضيقة، بل ينبغي أن تبلغ يعني الأرجاء، وأن تحقق يعني المشاركة مع الثقافات الأخرى، وأن تحقق وأن تطمح إلى الكونية أو العالمية. وهذا من شأن العمل الثقافي أن يبدأ محليا، ولكن معناها أن يبلغ يعني العالمية. هذا معنى من شأن يعني من طبيعة العمل الثقافي، ولا يتحول ربما إلى مجرد يعني صناعة أو بضاعة أو تجارة أو معناها مورد رزق. طبعا الثقافة توفر موارد رزق، الثقافة يعني توفر مواطن شغل، الثقافة هي بالنسبة للبعض سبيل من سبل العيش، ولكنها قبل هذا هي نمط وجود، هي كيفية وجود، هي معناها يعني نمط حياة. ولأنها كذلك من هو داخل هذا المجال كما قلت هو يعتبر معناها متطوع متفاني، معناها
يقدم أكثر مما يأخذ، ومعناها وأحيانا يفعل هذا اختيارا وأحيانا لا يفعله اختيارا، لأنه هذه رسالته في الحياة وهذه مساهمته في المجتمع. وبالتالي سنتحدث على هذا الصعيد فيما يتعلق بالتنشيط الثقافي، ليس في مفهومه الضيق معناها كما ذكرت باعتباره ما عمل استعراضي أو عمل ترفيهي أو عمل يعني معناها أحيانا حتى يكون تهريجي أو عمل يعني معناها للإضحاك أو لغيره. لا، هو باعتباره عملية معناها إبداعية وثمرة عملية إبداعية وثمرة جهد يشترك فيه الكثير. ونرى نحن العرب في مرحلته الأخيرة باعتباره يعني منتوجا يعني تام الشروط، وباعتباره معناها يعني مستكمل لعناصر معناها يعني العناصر الجمالية والعناصر الفنية، ويصبح بدون شك معناها مؤثر طبعا معناها من ناحية أنه يرتقي بالذوق ومعناها يفتح الأفق ويبصر ربما بحقائق لا يقدر على التبصرة بها الفكر المجرد أو معناها يعني الحياة اليومية على ما فيها هي نفسها طبعا من معاناة، وعلى ما فيها يعني من صدق معناها في التعبير وصدق معناها في المعاناة نفسها. هذا إخواني إذن سنتطرق إلى هذا الموضوع، معناها سنفتح باب النقاش، وودي أن نكون عمليين قدر الإمكان ونقدم تصور عملي تفصيلي أن لازم الأمر حتى نكون على معناها حتى نرسم معالم الطريق لهذه الفترة الخطيرة الحساسة الأساسية المهمة في تاريخ ثورتنا وفي تاريخ بلادنا وفي تاريخ ثقافتنا. ولا ننتظر أن يعاودنا في ذلك أحد، لا سلطة إسراف ولا أحزاب ولا جمعيات ولا غيره. هذه مهمتنا، وكما ذكرت لا نريد جزاء ولا شكورا، هو فقط منطلق إحساسنا بالمسؤولية وإيماننا بدور الثقافة وضرورة أن معناها وخدمة للثقافة. والحمد لله أن معناها البلاد والحركة لها رصيد محترم جدا ممن يؤمنون بالثقافة وممن يشتغلون في حقل الثقافة ولا يحتاجون إلا إلى شيء من التقدير وإلى شيء من التوجيه وإلى توفير المناخ معناها الملائم. وأفضل ربما أرضية هي بطبيعة الحرية التي حققها شعبنا، والحرية بالنسبة للنخبة وبالنسبة للمثقف وبالنسبة للمبدع وبالنسبة للفنان وبالنسبة للمثقف هي إما أمر غير متحقق وهو ينشده ويعمل مستحيل من أجل بلوغه، أو أن هي شيء معناها هي منجز تحقق بالتضحيات وبدماء الشهداء وبالمعاناة وهي المنطلق. هي إما هدف أو منطلق. في كل الأحوال فإن الحرية يعني إذا كانت هي في المنطلق وهي في الهدف فهي إطار بدون شك العملية الإبداعية. وأن نجدد بهذه المناسبة لكي نقول أننا مع حرية التعبير، مع حرية التفكير، مع حرية الاعتقاد، أن نرفض الوصاية على المبدعين أنه المبدع مسؤول بطبيعة الحال أمام ضميره، وأنه معناها ملتزم أمام العمل الذي يقوم به وأمام الجمهور الذي يتوجه إليه. وعندما يتم عمله يصبح ذلك العمل ليس ملكا له بل هو ملك للمتلقي وملك للجمهور، ومن حق الجمهور أن يقول نعم أو يقول لا، من حق الجمهور أن يقبل أو أن يرفض. هذه معناها قواعد لابد أن يقبل بها الجميع، هذه أخلاقيات إن صح التعبير العملية الإبداعية التي ينبغي أن يلتزم بها الجميع وأن يقبل معناها بثمرتها وأن يقبل بنتائجها. إذا ننطلق إن شاء الله معناها في النقاش معناها حول هذه المسألة المهمة في هذا الطور معناها من عمل